السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي فائدة وأكثر. هنتكلم النهاردة عن فوائد أو أهم فوائد القرنفل. أولا هنتكلم عن فوائد القرنفل للصدر، إنه بيساهم في مقاومة نزلات البرد والتهاب الحلق، وده لأنه في عناصر غذائية مقاومة للالتهابات. القرنفل له دور في طرد البلغم، ودور في تسكين آلام وتورم الحلق، وكمان بيقاوم السعال. القرنفل بيقوي جهاز المناعة وبيقاوم الفيروسات، وكمان بيقاوم أنواع محددة من البكتيريا زي البكتيريا الزائفة، الزنجارية، والالتهاب الرئوي. وكمان القرنفل له دور في علاج حالات الزكام والأنفلونزا والتهاب القصبة الهوائية، ويخفف من حدة الربو. والقرنفل بيساعد في تسكين آلام الأسنان واللثة، وممكن نحط قطرات من زيت القرنفل على قطنة ونحطها على مكان الألم. كمان القرنفل بينظم مستويات سكر الدم لمرضى السكري، وبيقلل خطر إصابتهم بالمضاعفات المختلفة. وكمان القرنفل بيحسن وظائف الكبد لأنه مضاد الأكسدة الأوجينول الموجود في القرنفل بيساهم في تحسين وظائف الكبد. كمان القرنفل بيحسن صحة العظام لأنه بيساعد في زيادة كثافة المعادن في العظام، والأبحاث مستمرة في هذه المسألة. والقرنفل بيحارب حب الشباب بالرغم من فوائد القرنفل الصحية، إلا أنه في بعض الآثار الجانبية، وذلك لو أخذنا أو أسرفنا في استخدامه. والقرنفل بالنسبة للأطفال مش آمن، وممكن يسبب اختلال توازن سوائل الجسم وتلف الكبد. ومش محبب استخدام القرنفل قبل العمليات الجراحية لأنه ممكن يسبب نزيف أحيانا. بالنسبة للمرأة الحامل في نسب معينة للاستخدام، وبينصح بعض الأطباء باستنشاق البخار الغني بخلاصة القرنفل في حالة الإصابة بالربو. وممكن نغلي مية ونحط عليها قطرات من زيت القرنفل ونستنشق البخار. وفي وصفة تانية للناس اللي مصابين بالتهاب الجيوب الأنفية أو عندهم مشاكل في الصدر، ممكن ندلك الصدر بزيت القرنفل، وفي حالة الجيوب الأنفية ممكن ندلك الأنف من الخارج. ولو شرب المريض شاي القرنفل هيخفف من حدة السعال. وممكن نطحن القرنفل ونحطه على الشاي المغلي ونسيبه على النار يغلي 3 دقايق ويصفى ونشربه يشربه المريض. القرنفل بيعزز صحة الجهاز الهضمي لأنه بيسهل الهضم وبيطرد الغازات ويخفف القيء ويخفف آلام المعدة وعلاج الإسهال. شكرا لكم لمتابعة القناة مع فائدة وأكثر.